خير. احنا جعانين قوي قوي. انتوا لسه واكلين؟ مش احنا لسه فاضل ما كملناش نص ساعه. هنعمل ايه احنا؟ طب اصبروا احط لكم الغدا. ماما احنا جعانين. يا ولاد انتوا لسه متغديين، ما كملناش دقيقتين. هو ايه اللي تعملوا ايه؟ انتوا لسه واكلين لحقكم منين؟ وانت يا كان عايزه ايه؟ عايزه قت؟ اجيب لك قت منين ده كله؟ طب اصبروا احط لكم العشاء. احنا جعانين. نهار اسود. ايه يا اخويا؟ جعانين. جماويس. كيف انا اقوله جماويس يا ماما؟ وانت ننانه ننانه قوي. طب اصبروا هم احط لكم العشاء. خير. انتوا فطرتوا واتغديتوا وتعشيتوا في نفس النص ساعة. خلصتوا كل الوجبات، يعني الأكل اليومي اللي هو الفطار والغدا والعشاء. أجيب لكم إيه تاني؟ يعني إيه جعانين؟ إيه ده؟ انتوا بتعملوا إيه؟ بتعملوا إيه في التلاجة؟ انتوا بتاكلوا في التلاجة؟ انتوا بتعملوا إيه؟ جعانين؟ ده الساعة 1 بالليل يا ولاد. هنعمل ايه؟ هننام جعانين. تناموا إيه؟ جعانين. نهار اسود. انتوا بتعملوا ايه؟ طب وهتاكلوا ايه؟ انتوا مولعين على قلب البوتاجاز. لا شوية فراخ على شوية حاجة بسيطة. نهار اسود. هو الشتا بيجوع بس انتوا مش كده، دي مش موضوع شتا، دي ما انا خايف تاكلوني والله. خايف تاكلوني يا ماما. هي العيال راحت فين؟ هما العيال راحوا فين؟ نهار اسود. نهار اسود. انتوا اتحولتوا لزومبي. مالك يا كريم؟ انتوا انا خايفه منك بجد. تتحولت لزومبي. وانت يا مروان. مالك يا مروان؟ ايه ده ابوك؟ تتحولتوا لبط ولا ايه؟ ده الجوع.